السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في قناتكم ليكونوميست ماروكان في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم إن شاء الله كما قلنا غادي يكون هو ليكزيرسيس الأول في لاناليز دو بيلون. دونك غادي نديرو اون سيري ديال لي زيكزيرسيس في لاناليز ديال البيلون باش نفهمو أكثر l'analyse ديال البيلون سواء في لابروش فونكسيونيل سواء في لابروش فينونسيير. دونك على بركة الله نبداو ليكزيرسيس الأول ديال في l'analyse du bilan اللي هو هذا هو الشابيتر الاول في l'analyse financière. دونك كما كتشوفوا هنا عندنا التمرين هو هذا. Donc l'entreprise Albatul met à votre disposition son bilan comptable pour l'exercice 2018 ainsi que des informations complémentaires. Il vous demande d'effectuer un diagnostic financier. Donc ça veut dire un diagnostic financier. Donc البيلون ديالنا كما هو كما تشوفوا ديما لي ماس المعروفين والبيلون ديالنا ما معروف ديما لا بارتي اكتيف اللي فيها لاكتيف ايموبيليزي ولاكتيف سيركيلون ولا تريزوري اكتيف، لا بارتي باسيف اللي فيها فينونسمون بيرمانونت واللي فيها من طبيعه الحال الريزولتا ها هي هنايا الريزولتا راه بينيفيس 80000 معها دونك الباسيف سيركيلون اللي هو ولا تريزوري باسيف ما عندنا فيها والو. دونك كما كتشوفوا بالنسبه للاكتيف عندنا البروت لامورتيسمون البروفيزيون كنديتيرمينيو النت، وبالنسبه الباسيف عنده لي مونطون ديالو اللي هو هذا التوتال ديالهم هو 2 ديال المليون. بطبيعه الحال التوتال حتى ديال لاكتيف غيكون كيساوي 2 ديال المليون ديال الدرهم. هذا البرانسيب ديال لا بارتي دوبل. دونك غادي ندوزو لي زانفورماسيون كومبليمونتير. لي زانفورماسيون كومبليمونتير ديال ليكزيرسيس ديالنا هما هادو. قال لك الفوند كوميرس ولا كيتاستيما ب 600000. دونك صافي دير هذه هي لا فالور ريال ديالو اكطويلمون هي 600000 درهم. بالنسبه لا فالور ريال ديال التيران ولاو كيستيموها في 500000 درهم. الماتيريال اندستريال استيمي في 300000 درهم. ستوك اوتي ها هو تقدر في 50000 درهم. الكريونس كليون ديال 20000 درهم اللي ولا ايشيونسي على 12 موا اكثر من 12 شهر يعني ولا ديورابل يعني ولا اكثر من عام. بالنسبه لي كريونس سور لي زوتر ديبيتور نو سو ريكوفري ك 90% يعني هذوك لي كريونس اللي كنسالو لي كليون ديالنا ما غادي نقدروا نردوا غير 90% منهم. دونك لي تيتر اي فالور دو بلاسمون سون رابيدمون نيغوسيابل يعني غادي يتحولوا لا تريزوري ولا لي فالور ديسپونيبل. دونك هنا لو ريزولتا نيت سورا ديستريبيي بور موتي اي ميزون ريزيرف بور لو ريست. دونك 10% ديال لي زومبرانت هنا رومبورسي في لاني حتى العام الجاي. لي بروفيزيون بور ريسك اي سون اوبجي. دونك هنا كنكالكيلو داك الساعه الياس اللي الياس هنا عطاوها هي 10%، والشيء الاخر كيمشي للكابيتال بروبر. عندك هنا لا بروفيزيون بور شارج اي كونسيدري كوم بروفيزيون مومونتاني. دونك غادي يولي ديت كور تيرم غيتحيد من المويان لون تيرم غيولي لاكور تيرم. هنا لو طرافاي افير عندنا 5 كيسيون بريزونتي. دونك غادي نبريزونطيو لو بيلون كونطابل بلي غروند ماس ديالو، غنكالكوليو ونكومونطيو لي زانديكاتور ديال ليكيليبر فينونسي سويفون لهاد البيلون كوندونسي. وهنا داك التروازيام كيسيون غادي نبريزونطيو طابلو دو روتريتمون اي دو ريكلاسمون. كاتريام كيسيون غادي نصاوبو البيلون فينونسي كوندونسي باش نديتيرمينيو باش نكالكوليو ونكومونطيو هاد لي زانديكاتور فينونسيير اللي هما هادو الفون دو رولمون ليكيديتي و البوزوان اون فون دو رولمون مع لا تريزوري نت. دونك نمشيو لا بريمير كيسيون اللي هي البيلون كونطابل كوندونسي. البيلون كونطابل كوندونسي يسوفي باش اننا نجمعو كاع لي كونط لي زارتيكل اللي كاينين في لاكتيف ايموبيليزي. كما كتشوف هنا هي 1,340,000 يعني حسبنا فيها لي فري بريليمينير، حسبنا فيها الفون كوميرسيال تيران كونستركسيون ماتيريال اوتياج ماتيريال دو ترونسبور اي لي تيتر دو بلاسمون. دونك هو عطاتنا التوتال ديال 1,340,000. بالنسبه للاكتيف سيركيلون اور تريزوري حسبنا فيها ستوك ديال ماتير بريمير ستوك ديال برودوي فيني و كليون اي كونتراتاشي مع لي زوتر ديبيتور مع لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. دونك عطاتنا التوتال ديال 606,000. بالنسبه لا تريزوري اكتيف عندنا فيها لا بنك وعندنا فيها لا كيس. دونك التوتال ديالها هو 54,000. بالنسبه للباسيف سيركيلون بالنسبه للفينونسمون بيرمانونت حسبنا الكابيتال سوسيال لي ريزيرف ليغال لي زوتر ريزيرف ريزولتا نيت لومبرانت اوبري دي établissements دو كريدي اي لي بروفيزيون بور ريسك اي لي بروفيزيون بور شارج. دونك التوتال ديالها هو 1,673,000. بالنسبه للباسيف سيركيلون اور تريزوري حسبنا فيها الفورنيسور اي كونتراتاشي بلس لي زوتر كريونسيي. دونك عطاتنا التوتال ديال 327,000. دونك هذا هو البيلون كوندونسي. علاش كوندونسي؟ حيت جمعناه بار ماس. دونك هو هذا الطابلو ديالنا. دونك دابا غنمشيو لا دوزيام كيسيون باش نكالكوليو
داك لي زانديكاتور دو ليكيليبر فينونسي على سويفون كما قلنا سور لا باز ديال هاد البيلون كوندونسي. دونك شنو هما هاد لي زانديكاتور ديالنا؟ هو الفون دو رولمون فونكسيونيل كنحسبوها ابارتير من الفينونسمون بيرمانون ناقص لاكتيف ايموبيليزي. دونك هذا هو الفون دو رولمون فونكسيونيل ديالنا. دابا نمشيو نحسبوا لو بوزوان دو فينونسمون جلوبال. البوزوان دو فينونسمون جلوبال هو لاكتيف سيركولون موان الباسيف سيركولون، دونك هي 279,000. دونك لا تريزوري نيت هي الفوندرمون فونكسيونيل موان البوزوان دو فينونسمون جلوبال، ولا لا تريزوري اكتيف موان لا تريزوري باسيف اللي هي 54,000. دونك كومونتيو شنو هو؟ دونك شنو هو الكونكليزيون ديال هاد على هاد، ولا كيفاش نكومونتيو هاد ليكيليبر هذا فينونسيير؟ هنا قال لك لي ريسورس ستابل فينونس لا توتاليتي ديال لي زومبلوا ستابل. ملي كتشوف فينونسمون بيرمانونت اكثر من لاكتيف ايموبيليزي وكيشيط لك الخير اللي هي الفون دو رولمون فونكسيونيل، صافي دير ان لي ريسورس ستابل كيديروا لنا كيفينونسيو لنا لي زومبلوا ستابل كاملين. دونك هنا كاين واحد ليكيليبر فينونسي اللي كيتفسر بهذا الفون دو رولمون فونكسيونيل اللي لقيناه بوزيتيف. علاش؟ لان الفينونسمون بيرمانونت اكثر من لاكتيف ايموبيليزي. دونك هذا الفون دو رولمون فونكسيونيل كيكوفري لنا لا توتاليتي ديال البوزوان دو فينونسمون جلوبال اللي هي 279,000. دونك حنا لقينا الفون دو رولمون فونكسيونيل 333,000. دونك غادي تفينونسي لنا داك البوزوان دو فينونسمون جلوبال ديال ليكسبلوطاسيون اللي هو لاكتيف سيركولون والباسيف سيركولون. دونك داك البوزوان غادي الفون دو رولمون يقدر يفينونسي لنا ويكوفري لنا داك البوزوان دو فينونسمون جلوبال وغيشيط الخير اللي هي كتسمى لا تريزوري نيت. دونك عندنا واحد لا ليكيديتي ديال 54,000. دونك هنا قال كما قال لك اي بيرمي دو ديغاجي دي ليكيديتي. دونك هاد لا سيتوياسيون راه فافورابل بالنسبه لهاد لونتربريز، مي لا سوسيتي دوا انفيستير هاد ليكسيدون هذا ديال لا تريزوري اللي هو 54,000 باش ما يكونش، باش تفادى هاد لو سوز امبلوا ديال هاد لي كابيتو هادو. دونك ندوزو troisième question هو tableau de retraitement et de reclassement باش نديترمينو البيلون فينونسي. دونك كما كتعرفوا بالنسبه للريتريتمون اي ريكلاسمون ديما لاكتيف فيكتيف كيخصو انولا اللي هو ها هو كنخرجوه من الفالور ايموبيليزي وتنخرجوه من الكابيتال بروبر. بالنسبه للفون كوميرسيال قال لك بالنسبه للفون كوميرسيال قال لك اسيدي غادي استيميو الفون كوميرسيال كيتاستيما في 600,000. حنا كانت لا فالور ديالو هي 400,000. دونك عندنا بلو فاليو كيتزاد في الفالور ايموبيليزي وكيتزاد في الكابيتال بروبر. عفوا بالنسبه للتيران قال لك كيستيميو لا فالور ديالو في 500,000 وحنا لا فالور ديالو كانت 240,000. دونك عندنا بلو فاليو بطبيعه الحال، دونك حتى هي كتزاد في لا فالور ايموبيليزي وداك البلو فاليو كيتزاد حتى في الكابيتال بروبر. بالنسبه للماتيريال اندستريال كيتاستيما في 300,000 وحنا كانت القيمه ديالو هي 340,000. دونك عندنا موان فاليو. هاد الموان فاليو كما بطبيعه الحال بحال البلو فاليو، دونك موان فاليو كتنقص من الفالور ايموبيليزي وكتنقص من الكابيتال بروبر. بالنسبه للستوك اوتي ستوك اوتي ايفاليوه في 50,000. دونك كيتزاد في الفالور ايموبيليزي وكينقص من الفالور ديكسبلوطاسيون، دونك حيت هو داخل في الفالور داخل في ليكسبلوطاسيون، دونك في لاكتيف سيركولون. بالنسبه للكريونس كليون بلس دان نون، دونك داك لي كريونس ديالنا ولاو اكثر من عام. دونك غادي بطبيعه الحال غادي يخرجوا من الفالور رياليزابل وغادي يدخلوا في الفالور ايموبيليز، دونك غادي يوليو اكثر من عام. دونك خرجوا من الاكور تيرم وغادي يوليو لالون تيرم. بالنسبه لي زوتر ديبيتور قال لك 68%، دونك هي 10% من لي زومبرات غيترومبورساو في لاني بروشين. دونك بويسكو غيترومبورساو في لاني بروشين غادي يخلصوا في لاني بروشين، دونك غادي يخرجوا من الفالور رياليزابل، غادي يخرجوا بلوتو من الفالور رياليزابل وغادي يخرجوا من لي كابيتال بروبر. علاش؟ لان غادي يتخلصوا في العام الجاي. دونك هنايا بالنسبه لي تيتر اي فالور دو بلاسمون، لي تيتر اي فالور دو بلاسمون قال لك سيدي هنايا نيغوسيابل. دونك نيغوسيابل بويسكو نيغوسيابل، دونك غادي يخرجوا من الفالور رياليزابل اللي هي لا تريزوري اكتيف وغادي يدخلوا فياش في الفالور، غادي يخرجوا من الفالور رياليزابل اللي هي لي كريونس ديال لاكتيف سيركولون وغادي يدخلوا في الفالور ديسپونيبل، الفالور ديسپونيبل اللي هي لا تريزوري. بالنسبه لي ديفيدوند قال لك غادي يتفرقوا 50% و50% غادي يكونوا في الريزيرف. 50% اللي غادي تفرق ها هي، دونك غادي تخرج من سميتو من لي كابيتال بروبر، حيت هي ديجا اصلا الريزولتا كاينه في الكابيتال بروبر. دونك غادي تخرج من الكابيتال بروبر 40,000 وغادي تدخل في ديت اكور تيرم باش تعطى كوم ديفيدوند لي زاكسيونير. دونك هنا امبرانت موان دان نون، دونك لومبرانت موان دان نون، دونك هنايا لومبرانت هنايا 10% قال لك ديال لومبرانت
رومبورسي في لاني بروشين. دونك 10% من لومبرانت اللي القيمه ديالو هي 640,000. دونك غادي تخرج من ديتا لونغي موين تيرم وغادي تدخل في الاكور تيرم. علاش؟ لان غادي تخلص في قل من عام. دابا لي بروفيزيون سون اوبجي، بروفيزيون سون اوبجي شحال القيمه ديالو؟ هي 10,000. حنا قلنا دونك كتولي كتدخل كتري انتيغرا في لي كابيتو بروبر وكنحيدو منها وكنحيدو سميتها لامبو هي 10% ديال الياس. دونك هي 10% ديال الياس كتدخل في ديتا كور تيرم و 9000 كتدخل في لي كابيتو بروبر وهي من طبيعه الحال كنحيدوها من لي ديت موين اي لونغ تيرم. بالنسبه للبروفيزيون مومونتاني، البروفيزيون بويسكو مومونتاني دونك غادي يخرجوا من ديت موين لونغ تيرم وغادي يدخلوا في الاكور تيرم. هنا لي ديت بلوس دان نو، دونك هنا ولاو دي ديت اللي اكثر من عام. دونك 20% دونك غنشدو التوتال ديال لي ديت اللي هو 207,000 نضربو في 20%. ديك 20% دونك غادي تخرج من ولاو اكثر من عام. دونك غادي يخرجوا من الاكور تيرم وغادي يدخلوا في لا لونغ تيرم. دونك كنحسبوا لي طوطو فينونسي ديالنا هما هادو باش كنمشيو كنبريزونطيو وكنصاوبوا الطابلو فينونسي ديالنا. الطابلو فينونسي ديالنا اللي هو هذا، دونك اللي هو في لا كيسيون نيميرو 4 اللي كنحسبوه حتى هو وكنديروه كوندونسي بحالو بحال البيلون فونكسيونيل. هذا كيتسمى البيلون فينونسي، كنديتيرمينيوه بحال هكا الفالور ايموبيليزيا التوتال ديالها، الفالور ديكسبلوطاسيون والفالور رياليزابل اي لي فالور ديسپونيبل. غير بالنسبه للفالور ديكسبلوطاسيون راه هي لي ستوك، بالنسبه للفالور رياليزابل هي لي كريونس اي لي تيتر اي فالور دو بلاسمون باش نعرفوها. بالنسبه لي كابيتو بخا هي دونك كنلقاو هو هذا الطابلو ديالنا. دايما كما كتشوفوا هنا الفالور ايموبيليزي راه 76% من التوتال ديال لاكتيف، وهنا بالنسبه لي كابيتو بروبر راه 56% من الباسيف. دونك نمشيو دابا باش نحسبوا لي زانديكاتور ديال هاد ليكيليبر فينونسي. دونك لي زانديكاتور ديال ليكيليبر فينونسي بالنسبه للطابلو بالنسبه للبيلون فينونسي هما الفون دو رولمون ليكيديتي و besoin en fonds de roulement ou le besoin en fonds de roulement. Donc نكالكوليو الفون دو رولمون liquidité اللي هي فينونسمون بيرمانونت موان الفالور ايموبيليزي اللي هي بوزيتيف. دونك هنا الفينونسمون بيرمانونت كيفينونسيونا الباسيف الباسيف بالنسبه كيفينونسيونا سميتو الباسيف ديالنا. دونك وبالنسبه دابا باش نكالكوليو بوزوان اون فون دو رولمون اللي هي لاكتيف سيركولون اور تريزوري موان الباسيف سيركولون اور تريزوري اللي حتى هي عطاتنا واحد لا فالور اللي هي بوزيتيف. دونك لا تريزوري نيت شنو هي الفون دو رولمون ليكيديتي موان البوزوان اون فون دو رولمون اللي هي 102,000. دونك كاينه لا ليكيديتي، دونك عندنا حنا ديكاجينا واحد لا ليكيديتي. دونك ليكيليبر هنايا كاين واحد ليكيليبر فينونسي وكاين لا سيتياسيون ديالها فافورابل. دونك نشوفوا نكومونطيو هادشي هذا. هنا قال لك لونتربريز ديسبوز دان ليكيليبر فينونسي. دونك عندها ليكيليبر فينونسي. علاش؟ لان لي زومبلوا ستابل سون فينونسي توتالمون بار لي ريسورس ستابل اللي هما هادو 1,814,000. راه حنا قدرنا نفينونسيوها باياش بالفينونسمون بيرمانونت اللي هو 1,966,000. دونك قدرنا نديرو الفينونسمون ديال لي زومبلوا ستابل باياش بداك لي ريسورس ستابل. هنا قال لك لا مارج ديال دو سيكوريتي، عندنا واحد لا مارج دو سيكوريتي اللي هي 152,600. علاش؟ لان ديجاجينا واحد لا فالور زايده من بعد ما فينونسينا لي زومبلوا ديالنا. دونك ديجاجينا واحد لا فالور اللي هي 152,600 اللي حسبوها كوم مارج دو سيكوريتي. دونك رياليزي بيرمي ا لونتربريز، يعني غتمكن لونتربريز باش بور فير فاس ولا بور faire face قلنا au besoin de financement d'exploitation اللي هي 50,600. دونك نقدروا نديروا الفينونسمون لذاك البوزوان اون فون دو رولمون اللي هي 50,600 ومن بعد ومع ذلك غادي نديجاجيو واحد لا تروجرينيت اللي هي 102,000. دونك هاد لوي بيرميتر ديكارتي لا بوسيبيليتي دو ريكوري او كريدي بانكير ا كور تيرم، يعني اللي غتمكننا باش اننا ما نلتجؤوش للقروض ا كور تيرم. دونك هنا سيت سيتياسيون فينونسيير قلنا فافورابل. علاش؟ ولكن كما قلنا من قبل لونتربريز دوا انفيستير، يعني خصها تستثمر هاد ليكسيدون دو تريزور اللي هو 102,000 باش تتفادى لو سوز امبلوا ديال هاد لي كابيتول هذا ولا ديال هاد ليكيديتي اللي عندها زايده. دونك بالنسبه حتى لهنا سالينا ليكزيرسيس الاول ديالنا في لاناليز دو بيلون. دونك شكرا على التتبع ديالكم. في لا بروشين سيونس ان شاء الله غنديروا اكزيرسيس نيميرو 2 والسلام عليكم.